صيفطاتني حسنه الله يجازيها بخير، فيديو مضروبه. راجلي تكرفس عليا، ضربني هو وولادو ولاحوني في الدار دابا 6 شهور، لا ماكله لا شراب لا حتى شي حاجه. هاد الكردي اللي كنت تزوجت به تعرضت من طرفه للتهديد بالقتل، ضربني، طيح ليا بنادم، تكرفس عليا، يعني مارس عليا جميع انواع التعذيب. الله يجازيكم بخير، انا محتاجه ضروري المحامي. الله يكثر خيركم، الله يجازيكم بخير. اللي وصلوا هذا الفيديو، اللي في تركيا والناس اللي بعاد، اللي شاف فيديو ديالي يتعاون معايا. انا دابا حاليا 6 شهور وانا مليحة في الدار، لا ماكله لا شراب لا حتى شي حاجه، ما كيسيرش عليا، لاحوني، ما تسوقوش ليا ما حتى حاجه، وحالتي صعيبة بزاف وما عندي حتى شي واحد في هاد البلاد ومتغربه ومحتاجة ضروري محامي باش ناخذ حقي منه. عافاكم اخوتي، وقفوا معايا، الله يجازيكم بخير. حالتي صعيبة بزاف وربي اللي عالم بهذا الشيء اللي كندوز منه. انا محتاجه المحامي ضروري باش ناخذ حقي من هذا السيد، رانا كنضيع بوحدي، ما عندي حتى شي واحد في هاد البلاد. الله يجازيكم بخير. السلام عليكم اخوتي.